السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم محمد عماد من قناة عودة العمدة. قصة النهاردة تأليف خالد المنصوري، أتمنى إنها تعجبكم. ما تنسوش دعمكم باللايك والاشتراك في القناة، ويلا نبدأ الحلقة. أنا مراتي مدمنة أفلام وحكايات رعب، رغم من إنها إنسانة رقيقة جدا، لكن الحكايات والقصص المرعبة بتخليها مستمتعة أكتر من 100 فيلم أو حكاية كوميدي. السعادة عندها تتمثل في الخوف، علشان أسعدها لازم أعيشها في جو رعب، ولدرجة إنها بقت بتدور دايما على الأقوى والأصعب، وإنها إزاي تلاقي حاجات جديدة قادرة إنها فعلا تخوفها وتوصلها لدرجة الفزع. معلش، دخلت في الموضوع كده على طول ونسيت أعرفكم بنفسي. أنا اسمي حليم، عندي 28 سنة، بشتغل محاسب في بنك انترناشونال، ومراتي اسمها سمر، موظفة معايا في نفس البنك. واتعرفنا على بعض وبقى في بينا قصة حب كبيرة لغاية ما وصلنا للجواز. كنت الأول بشوف إنها بتحب أفلام الرعب، ده حاجة عادية يعني، لكن بعد الجواز بأقل من شهر اكتشفت إنها فعلا مدمنة للخوف، بتعشق إنها تترعب وتصوت وتصرخ. أنا معرفش إيه المتعة في إنها توصل نفسها للمرحلة دي، وإيه حبها الشديد لكده. كنت مرة بحكي لصاحبي فهيم، قلت له عن الميول الغريبة لمراتي، وإن سعادتها بتتمثل في خوفها، وإن أنا مش عارف أعمل معاها أي حاجة علشان أكون بسعدها وأحقق لها اللي هي بتحبه. فهيم كان قاعد بيسمع مني بس ما ردش عليا، وبعد 4 أيام جالي وقال لي: أنا جبت لك حل كويس جدا. حل إيه يا فهيم؟ مش فاهم. حل لمراتك، مش أنت بتقول إن عندها شغف في عالم الرعب والأرواح والشياطين والكلام ده؟ تمام، مظبوط. إيه الحل يعني؟ سينما. سينما؟ انت بتتكلم جد؟ هو ده الحل؟ ادخلها سينما؟ مش اي سينما يا حليم. لا، فهمني كده اكتر عشان مش فاهم. يعني ايه مش اي سينما؟ السينما دي غير اي سينما انت دخلتها، وكمان مش اي حد بيدخلها. هي بتقدم عرض واحد بس، بيكون الساعة 11 و59 دقيقة بالليل. طب ما تقول 12؟ لازم يعني و59 دقيقة؟ لا، لو جت الساعة 12 ممنوع تدخل، وقبل 11 59 دقيقة برضه ممنوع تدخل. ايه السينما الغريبة دي؟ اسمها ايه دي وبتعرض ايه يعني؟ هي ملهاش اسم، واللي بتعرضه ممنوع يتقال او حتى يتحكي. طب وانت دخلتها قبل كده؟ لا، بس ليا ابن عمي عامل زي مراتك كده، بيجري ورا العوالم دي ومدمنها. هو دخلها، ولما فتحت قدامه الموضوع بتاع مراتك قال لي انه مستعد يجيب دعوتين ليكم، وحكى لي تفاصيل بسيطة كده عنها. طب هي مكانها فين يعني؟ انا ما اعرفش العنوان بالظبط، لكن هيبقى مكتوب على الدعوة. اكيد يعني ما ينفعش تقوله لحد، فاهم يا حليم؟ يا عم انا اظن ان ده يعني شوية شو يعني عاملينه علشان الناس تبقى متأهبة نفسيا، علشان الرعب والفزع اللي هيشوفوه قبل ما يروحوا، لان الغموض ده اصلا مرعب لوحده. بص، هي اكيد دي من ضمن ادواتهم في النجاح بتاعت العروض بتاعتهم. المهم، انت ايه رأيك؟ أنا فكرت شوية قبل ما أقول أو لأ، نعرف عن السينما دي أكتر، وبين إن أنا قلبي مش مرتاح لأسلوبهم المريب ده، بس قلت لنفسي أيا كان يعني مفيش حاجة تقلق، لأن ابن عمي فهيم بيروح السينما دي عادي ومفيش حاجة حصلت له. ووافقت إن أنا أفرح مراتي وأوديها السينما المجهولة دي، وقلت له أنا مستني الدعوات. ورجعت البيت وحاسس إن أنا هقدم لمراتي كنز لما أقول لها عن حكاية العرض بتاع السينما ده. ولما كنا بنتغدى قلت لها تحبي تعيشي مغامرة رعب؟ بصيت لي كده وقالت لي تمام جدا، بس في حاجة عايز أقولها لك. تسمعني الأول ولا تحب تقول اللي عندك؟ لا، قول انت الأول. ايه خير؟ بص، احنا هنروح سينما قريب. بصيت لها كده بدهشة، قلت لها سينما؟ انا مستنية دعوتين بتوعها، لأن السينما دي غريبة شويتين مش أي حد بيدخلها. بصيت لها كده ومش فاهم إن هي ايه اللي تقصده. لقيتها قالت لي
مالك ساكت وباصص لي كده ليه؟ قلت لها لا ابدا، مستغرب بس. كملي لي بس انت كلامك. مستغرب من ايه؟ قولي. يا ستي ولا حاجه، قولي لي بس السينما دي غريبه ليه؟ بص يا سيدي، اولا المواعيد بتاعتها لازم تدخل الساعه 11 59 دقيقه بالظبط، قبلها ممنوع وبعدها بدقيقه برضو ممنوع. وهو قطعتها قلت لها وهو عرض واحد بس، السينما ملهاش اسم، وممنوع ضحك على اللي شفتيه جوه ولا تعرف العنوان لحد غير اصحاب الدعوه وبس، مش كده؟ برقت لي وقالت لي انت عرفت منين؟ قلت لها ما هي دي المغامره اللي انا جاي اقول لك عليها، صاحبي قال لي عليها النهارده. قالت لي وانا عرفت من واحده صاحبه اللي هي على الفيسبوك، انا ما شفتهاش قبل كده بس بقالنا كتير بنتكلم مع بعض، وقالت لي عنها وانها هتحضر لي دعوتين. قلت لها دي صدفه غريبه. قالت لي هي اكيد صدفه، اصل صاحبتي هتعرف صاحبك فهيم ده منين يعني؟ قلت لها طب هي هتبعت لك الدعوتين دول ازاي؟ قالت لي معرفش لسه، بس هي قالت لي لما يبقى معاها الدعوتين هتقولي ازاي اخدهم منها. بعد كده معرفش ايه اللي خلانا نسكت، بطلنا نتكلم، بقينا سرحانين. انا عن نفسي كنت سرحان في الصدفه اللي مش طبيعيه دي، وبقى في حاجه جوايا عماله تقول لي ان فهيم وصاحبه مراتي مجرد اداه بيحركها حاجه خفيه علشان يستدعينا. في لحظه كده كنت عايز اتراجع عن الفكره، لكن الحماس اللي شفته في عين سمر خلاني مكسوف اقول لها، ورجعت اقول لنفسي هيحصل ايه يعني؟ ما هو ابن عم فهيم بيروح عادي. وعدى حوالي 10 او 11 يوم كده لحد ما لقيت فهيم داخل عليا المكتب ومعاه صندوق اسود مغلف قد كف الايد، وبيقول لي الدعوه وصلت وانا ما عرفتش اجيب لك غير دعوه واحده. قلت له ما ينفعش يا فهيم، مش هينفع واحد مننا بس هو اللي يروح، لازم دعوتين. هو قال لي خد دي دلوقتي، وفي يوم تاني كده هبقى احاول اجهز لك دعوه تانيه. وفي نفس اليوم ده كانت الدعوه بتاعت مراتي وصلت لها بصدفه تانيه غريبه جدا، عن طريق صاحبتها، بعتتها لها عن طريق المندوب لحد البيت. ايه الحكايه بالظبط؟ في حاجه مش مفهومه. كل واحد مننا مسك الصندوق اللي في الدعوه بتاعته وفتحها. كان الدعوه مكتوب فيها ان الميعاد بعد يومين، اللي هيوافق الخميس الساعه 11 59 دقيقه. لكن الصدمه ما كانتش هنا، الصدمه ان كانت العنوان 59 شارع الزغبي بالحي التاسع، بس ده عنوان بيتي. يعني ايه؟ يعني مبعوت لي ان مكان العرض هو نفسه عنوان شقتي؟ الدعوات دي مش مظبوطه، أو اكيد ده مقلب. مش معقول يعني كله اتلخبطوا ونسيوا يحطوا عنوانهم وحطوا عنوان بداله يبقى عنوان بيتي انا. ما كانتش الدعوات لوحدها اللي موجوده في الصندوق، لكن الصندوق كان فيه نضاره سوداء وكتيب صغير للتعليمات. وفتحت كتيب التعليمات احاول افهم منه ايه اللي مطلوب وايه اللي هيحصل. لقيت مكتوب في التعليمات ان ممنوع اكون في شقتي قبل الساعه 11 59 دقيقه، وممنوع ادخل شقتي الساعه 12. لازم افتح باب الشقه في الميعاد اللي مكتوب بالثانيه، وان انا ما احكيش لحد عن اي حاجه من اللي هتتعرض، ما اقولش لحد ان العنوان كان عنوان شقتي، وان انا هلبس النضاره وما اقلعهاش لحد اخر العرض. وممنوع نهائيا اسيب العرض واخرج من الشقه قبل نهايته، لانه هيكون في خطر على حياتنا. وكمان ممنوع ما احضرش العرض باي شكل مهما كان. كانت مراتي بتقرا في الكتيب بتاعها وماسكه النضاره الخاصه بيها، ولاحظت انها بتترعش لان انا اول مره اشوفها خايفه، لكن المره دي خايفه بجد مش بمزاجها زي كل مره. وهنا اتشجعت وقلت لها ايه، بلاش العرض ده؟ بصت لي وقالت لي الكلام ده تقوله لو هنروح مكان تاني، العرض هيكون في شقتنا يا حليم. قلت لها انا مش فاهم ازاي هيبقى في شقتنا يعني، ممكن تكون دي مجرد دعابة يعني سخيفة علشان اصحابنا بيخوفونا؟ لو صاحبتي كانت تعرف فهيم صاحبك كنت اصدق، لكن هم عمرهم ما شافوا بعض، ومع ذلك قالوا لنا على العرض في يوم واحد وجابوا لنا الدعوات في نفس اليوم برضه.
قلت لها الصدفة دي هتجنني على فكرة، مش قادر افكر ازاي بتحصل بالشكل العجيب ده. قالت لي طب وهنعمل ايه؟ قلت لها تعالي نسافر او ننزل اي اوتيل في اسكندرية اليومين ونرجع بعد يوم الخميس. طب والتحذيرات اللي في الكتيب هنخالفها؟ لازم نستنى ونشوف ايه اللي هيحصل. يا حبيبتي مفيش حاجة تجبرنا نستنى طالما ان احنا حاسين بخطر. بص يا حليم، انا خايفة جدا لكن الفضول قتلني، حتى من غير تعذيرات هنفذ المطلوب واشوف ايه هو العرض ده. بلاش عنده يا سمر، اللي احنا قلبنا مش مرتاح له بلاش نعمله. انت حر يا حليم، بس انا هستنى العرض. اوه حاضر، ماشي يا سمر، وانا اكيد طبعا مش هسيبك لوحدك. فضلنا يومين مش بننام، انا وهي عندنا حالة ارق شديد جدا من كتر التفكير في اليوم بتاع العرض. وبعد ما عدى الشغل سمر عدت عليا في مكتبي علشان نمشي سوا. كانت الساعة 5 وقدامنا حوالي 7 ساعات على ميعادنا. المفروض اننا ما نروحش شقتنا قبلها وما ندخلش الشقة بعد الميعاد، بس هنروح فين الوقت ده كله؟ اول حاجة جت في دماغي ان احنا هنروح مطعم ونتغدى الاول وبعدها نطلع على اي كافيه نكمل فيه باقي الوقت. سمر كانت موافقة على اي حاجة، المهم ان الوقت يعدي. الساعة كانت 11، اتحركنا من الكافيه ورحنا عند البيت. وصلنا قدام العمارة الساعة 11:25 دقيقة بالظبط. سمر كانت متوترة وساكتة وانا زيها بالظبط، بس مرة واحدة لقيتها بتبصلي بتقولي حليم، انا اول مرة الاحظ ان انا عمري ما شفت جار لينا في العمارة دي ابدا. قلت لها تصدقي صح، انا ما شفتش اي جار لينا هنا من ساعة ما جيت العمارة، بس ما كنتش بركز يعني. قالت لي معقولة ما يكونش فيها سكان غيرنا؟ بصيت لها وقلت لها الاغرب كمان ان السمسار كان قايل لنا ان في بواب هنا، والبواب ده انا عمري ما شفته. سمر فضلت تبص حواليها كده وقالت لي العماير نفسها اللي حوالينا تحس انها فاضيه ومفيش عربيه بتدخل هنا غير عربيتنا احنا. انا ازاي ما خدتش بالي قبل كده من الحاجات دي؟ بصيت لها وقلت لها انا من اول يوم جينا نشوف الشقه دي قلت لك بلاش، المنطقه دي شكلها هاديه زياده عن اللزوم، انت اللي صممت ان احنا ناخدها. وقفت كده وقالت لي هو ده وقت اننا نرمي غلطات على بعض؟ خلينا في دلوقتي، الساعه كام معاك دلوقتي؟ قلت لها انت كمان مكسله تبصي في موبايلك. عامة يا ستي الساعة 11:46. سمر قالت لي تعالى نقف قدام باب الشقة علشان نبقى مستعدين للميعاد بالظبط. انت خايف؟ الكلمة دي قالتها لي سمر واحنا راكبين الاسانسير وطالعين الشقة بتاعتنا. واضح ان كان باين عليها التوتر، برغم ان انا كنت بحاول اظهر قدامها ان انا متماسك ومش خايف، لكن الخوف ليه سحر، سحر عجيب بتظهر علاماته علينا مهما حاولنا نخبيه. ودايما المجهول مرعب، حتى لو ما كانش فيه ما يستدعي الخوف، يكفي انه مجهول وغامض. لقيت سمر قربت ايديها من ايدي ومسكتها بلطف وقالت لي انا كمان خايفه، بس اللي مطمني انك جنبي. قلت لها انا خوفي عليكي مش عليا، خايف يحصل حاجه وما اقدرش احميكي منها. طبطبت على ايدي وقالت لي مش هيحصل حاجه، اعتبرها تسليه او فقره في برنامج وهتخلص. في اللحظه دي كنا وصلنا للدور السادس والاسانسير وقف، لان ده هو الدور اللي فيه الشقه بتاعتنا، الشقه رقم 11. كان الدور مظلم، فنورت الكشاف على الموبايل بتاعي عشان نعرف نشوف قدامنا، وقربت ناحيه الزرار بتاع النور علشان اشغل النور بتاع الدور. لكن اتصدمت لما لقيته متشال من مكانه واللمبه نفسها ما كانتش موجوده. وفي نفس الدور ده كان معانا شقه تانية، ولاحظت ان الباب بتاعها عليه يافطه مكتوب عليها شقه رقم 59، وكان اول مره اشوفها من ساعه ما سكننا في العماره. سمر سالتني وقالت لي هي ازاي شقه 59 تبقى جنب شقه رقم 11؟ قلت لها معرفش، انا ما خدتش بالي قبل كده من رقم الشقه دي، واول مره اصلا اركز فيها. بس انت مش واخده بالك من حاجه كده؟ قالت لي اه، رقمين الشقتين جنب بعض يبقى 11 و59. قلت لها الموضوع شكله بيكبر،
مش سهل. انا بقيت متاكد ان في مصيبه هتحصل. قالت لي انا مش هدخل الشقه يا حليم، بصراحه بقى كفايه لحد كده. قلت لها هيكون احسن، يلا بينا نمشي من هنا. وفجاه سمعنا صوت الاسانسير بيتسحب وبينزل لتحت، وعمال يطلع منه انوار وشراره، وفي ريحه دخان ملت المكان، وبقى في اصوات لقطط عماله تجري على السلم وبيخرج منها انين مرعب كانها بتتكلم بلغه مش مفهومه. اصوات قطط كتير جدا، لكن مفيش ولا قطه موجوده على السلم، هو صوت وبس. وفي اللحظه دي اتفتحت باب الشقه اللي جنبنا اللي هي رقم 59. بدأ يظهر على الحيطه اللي قدام باب الشقه ارقام باللون الاحمر كانها معموله من الليزر، ومكتوب 11 و59. وبدأنا نسمع صوت رجلين كانت نازله من على السلم من الدور اللي فوقينا. حاولت افتح باب الشقه بتاعتنا بسرعه بس ما كانش عايز يفتح. ببص على سمر لقيتها جريت ودخلت الشقه اللي جنبنا، وانا دخلت وراها جري وقفلت الباب علينا. حاولت اشغل انوار الشقه لكن ما كانش فيه كهرباء. سمر كانت بتترعش جدا ومسكت في ايدي وقربت مني كانها عايزه تستخبى جوايا، وفي عز ما انا بحاول اهديها في حاجه خبطت في رجلي ونطت من فوقيها، كائن مش قادر اميزه اذا كان فار ولا قطه ولا ايه هو. طبعا اتنفضت من مكاني، ومن الخضه بتاعتي دي سمر بدات تصرخ، وهنا حاولت اتمالك نفسي اكتر عشان اخف من حده الرعب اللي عند سمر. سالتني عن سبب الخضه اللي فزعتني بس ما قلتلهاش. ودلوقتي بقيت في موقف صعب، واصعب حاجه انك تكون محتار بين حاجتين والاتنين امر من بعض. يا ترى الصح ان انا افتح الباب ونجري بغض النظر عن اللي ممكن نقابله بره، ولا نخلينا في الشقه المرعبه دي واللي واضح جدا انها مقصوده بعنوان العرض اللي مكتوب في الدعوه. وبدا يظهر اصوات لناس عماله تصرخ على السلم. كنت بحاول ابص من عين سحريه اشوف ايه اللي بيحصل لكن ما كانش فيه اي حاجه، هي ضلمه وبس. سمر كانت جنبي عماله تعيط بصوت مكتوم وكل شويه تمسك في ايدي اكتر، وكان صعبان عليا ان انا حاسس بالضعف. احميها ازاي ومن ايه واطمنها ازاي انا مش عارف. بدات اطبطب على ظهرها واضمها لصدري، وبدات اوجه كشاف الموبايل بتاعي على الارض اشوف اللي تحت دوت، لكن ما لقيتش حاجه. وانا وسمر بدانا نتحرك ونخش ناحيه الريسبشن. قعدتها على اقرب كنبه وبصيت في موبايلي عشان اشوف ممكن اتصل بمين يلحقنا، لحد ما طلعت رقم فهيم. دوست على اتصال لكن الشبكه اختفت. بصيت لسمر وقلت لها انا هروح ناحيه البلكونه عشان اشوف كده، احاول القط شبكه. سمر بدات تقول لي ما تسيبنيش يا حليم، ارجوك ما تسيبنيش، خدني معاك. قلت لها انت مش قادره تقفي على رجلك وانا مش هتاخر، انا جيت البلكونه لازم اكلم حد يلحقنا. سمر بدات تقول لي ايه ده، هو انا موبايلي فين؟ قلت لها شوفيه في شنطتك. قالت لي مش موجود في شنطتي، انا كنت ماسكاه في ايدي قبل ما نطلع. قلت لها يا ستي مش مهم الموبايل دلوقتي، هنلاقيه بعدين، المهم نخرج من هنا بس بسرعه. قالت لي انا عايزاه عشان الكشاف، عشان ما ابقاش قاعده لوحدي وكمان معيش نور. انت بطاريتك كام في المية؟ قلت لها البطاريه بتاعتي 59%. لقيتها بتبرق لي تقول لي برضه 59. قلت لها مش فاهم الصراحه، كل حاجه بقت 59 ليه؟ المهم دلوقتي بس هو العرض فين؟ الساعه دلوقتي بقت 12 وربع. ردت عليا وقالت لي ما هو ممكن يكون اللي حصل معانا لحد ما دخلنا ده كان هو العرض وانتهى، مش كده؟ قلت لها ممكن. انا ما بقتش سامع اصوات بره ولا في اي حاجه غريبه هنا غير بس حكايه الشبكه اللي راحت دي. قامت وقفت وقالت طب ما يلا ننزل. قلت لها اقعدي، انت رايحه فين؟ اصبري بس، استني كده بس لحد ساعه واحده، او زياده ضمان ان احنا كده خلصنا وينفع نمشي من هنا. فجاه سمر قالت لي إيه الصوت ده؟ ركزت كده، كان صوت تلفزيون. قلت لها ده صوت زي التلفزيون. سمر قالت لي اكيد مش من الشقه هنا، الشقه ما فيهاش كهرباء. قلت لها طب خليكي مكانك، هحاول اركز اكتر كده. سبتها وتمشيت ناحيه الصوت وهي عماله تند عليا وانا عمال اقول لها استني بس خليكي مكاني. لقيتها بتقول لي حليم بص وراك. بصيت ورايا لقيت الحيطه اتحولت بقت زي شاشه عرض لجهاز بروجيكتور، وصوت خفيف اذاعي طالع منها مش مفهوم مع صوت وش بسيط، ورقم 59 ظهر بخط كبير في نص الشاشه ومكتوب تحته جمله واحده بس: لا تحاول الهرب. الرقم ده فضل ثابت على الشاشه حوالي دقيقه، بعد كده بدأ عد تنازلي، يعني من 59
58 57 كده يعني. العد ده كان عمال مستمر في النزول، وانا وسمر ارواحنا كانت عماله تنسحب معاه من كتر الخوف. سمر بقت عماله تعيط بصوت عالي ومبقتش قادره تسيطر على نفسها، عماله تقول كلام كتير. خلاصته يعني انها عايزه تمشي من المكان ده وعايزاني اساعدها، وانا بقيت احاول اهديها برغم ان مفيش فيا اعصاب انا كمان، وفعلا بقيت على وشك الانهيار زيها، وبحاول بكل ما فيا اتمالك عشانها. قعدت جنبها وخدتها في حضني، وهي غمضت عينيها وخبت وشها في صدري، وانا مركز على العد. لقيته وصل لرقم 11، وفي لحظة الأرقام على الشاشة بدأت تختفي، لكن ظهر صوت شخص مبحوح هو اللي عمال يعد. كان عمال يقول: 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0. قالها الصوت بتاع شبح أو أيا كان اللي بيقوله ده اللي كان في شاشة العرض. ولما الصوت اختفى، الشاشة دي لونها بدأ يبقى قريب من اللون الرمادي، ومفيش أي حاجة ظاهرة عليه، واحنا مستنيين على أعصابنا. ايه اللي هيحصل من ورا العرض المريب ده؟ كنت بحاول اقوم سمر من ايديها علشان نتحرك من المكان، لانها غالبا كانت على وشك انها خلاص يغمى عليها من الحاجات اللي عماله تحصل لنا. كانت مستسلمه ومش قادره حتى انها تقف على رجليها معايا. بقيت احاول احفز بيها عشان تتحرك، وان خلاص مفيش حاجه تاني ممكن تحصل، واننا لازم نمشي. بس في الوقت اللي انا بحاول اساعدها وافوقها من الحاله اللي هي فيها، سمعت صوت لدقات ساعه. لقيت ساعه شكلها قديم قوي، ساعه تراثيه، ظهرت فجاه جوه شاشه العرض، والعقارب بتاعت الساعه مبينه انها الساعه 12 و59 دقيقه. وفجاه الشاشه عملت وميض، كان وميض جامد جدا لدرجه ان انا عيني ما كانتش قادره تستحمله. وسمعت صوت ست بتقول لنا: أهلا يا حليم، أهلا يا سمر. بصيت ناحيه الشاشه، لقيت بنت شابه بتتحرك ناحيه كرسي، وكانت عريانه تماما، مش لابسه اي حاجه غير خواتم كبيره في ايديها، وضوافرها كانت طويله بشكل مش طبيعي، وشعرها كمان، شعرها كان طويل جدا ولونه اسود نازل لحد كعب رجليها. وكانت ماشيه بخطوات فيها انوثه ورقه، وقعدت على الكرسي وحطت رجل على رجل، بصت لنا وقالت لنا: مملكتنا اللي بيتقال عنها منكم إنها شريرة، دي مش أكتر حاجة ممكن تألم الإنسان وترعبه أو تعذبه. في أفعال كتير بشرية مؤلمة أكتر ومرعبة، منها الخيانة. عايز تسألوني ليه الخيانة؟ لأنها بتاكل في روح الإنسان وفي صحته وفي نفسيته، وبتأثر على قلبه، وكمان بتفقده القدرة على التركيز والقرار، وده لما بيتعرض لها من أقرب المقربين. صح يا سمر؟ البنت كانت بتتكلم بطريقه غريبه، عامله زي الاجانب مثلا اللي بيتكلموا عربي مكسر. انا ما فهمتش ليه هي كانت عماله تقول الكلام ده، بس بصيت لسمر وهي كمان بصت لي، وقالت للبنت دي: اكيد الخيانه مؤلمه، بس اشمعنى بتساليني انا؟ البنت ديت اتجاهلت الكلام اللي سمر قالته، وقالت لنا: ما تخافوش، العرض ده مش مؤذي، ولا هتكونوا مجبرين على أي حاجة تحصل، ومحدش مننا هيأذيكم أبدا. بس من فضلكم البسوا النظارات السوداء علشان نبدأ العرض، واللي مدته هتكون حوالي نص ساعة، وبعدها هتقدروا تمشوا. سمر طلعت الصندوقين اللي كان فيهم النضارات من شنطتها، لبست نضاره وادتني نضاره لبستها انا كمان. حسيت وقتها ان الصوره قدامي اوضح بكتير، وبقيت مطمن شويه، وكمان سمر بقت اهدى من الاول، لان نبره البنت اللي بتكلمنا من الشاشه ما كانتش بتوحي باي حاجه فيها عنف مثلا. ولقينا البنت قامت من على كرسي وهي بتقول لنا: في يوم 9/5/2009 كان يوم عيد ميلاد مراد. طبعا يا علي هتسأل من مراد، وللأسف هقول لك مراد ده هيبقى عاشق مراتك، وفي اليوم ده حصل ما بينهم علاقة، والسمر بعد كده بقت حامل، لكن مراد رفض يحتفظ بالطفل، فاضطر السمر إنها تعمل عملية إجهاض
وتقتل الطفل اللي في بطنها علشان الفضيحة، لأن مراد ما كانش عايز يكمل معاها، ما كانش مستعد يتجوزها. وبعدها بسنة، يوم 9/5/2010، أنت تعرفت عليها بحكم إنها زميلتك في الشغل، وكنت مستعجل إنك تتجوزها، وهي اختارت يوم جوازكم يكون 9/5/2011، يعني اليوم الموافق لعيد ميلاد مراد. ودلوقتي هيتعرض عليكم مشاهد تخص حياتك وحياة سمر اللي لحد النهاردة لسه على علاقة بمراد. استمتعوا بالمشاهدة. لقيت الشاشة بدأت تعرض فيديوهات لسمر وليا، كأنها شاشة عرض بكاميرا مراقبة كانت مسلطة علينا طول الوقت. شفت فيها نفسي وأنا بحاول أتجنب أي بنت من كتر حبي لسمر، وشفت نفسي وأنا بلف في الشارع بدور لها على هدية تسعدها، وشفت كل مفاجأة حلوة قدمتها لها. كانت مشاهد بتتحرك بسرعة ورا بعض، ومن بعدها ظهرت سمر في أوضة نوم مع راجل غريب في أوضاع مش كويسة. وظهر بعدها فيديو وهي بتقول لصاحبتها: يا بنتي أنا ما بحبش غير مراد، إنما حليم ده للجواز وبس. مشاهد كتير كلها خيانة ورا بعض. كنت مش قادر أتحرك وأنا عمال أتفرج، كأن أنا اتسمرت في مكاني. نار من جوايا عمالة تزيد وأنا بتفرج على الخيانة دي وهي بتستمتع بخيانتي. دموعي بقت تنزل من غير ما أحس، ودقات قلبي عمالة تزيد، ونفسي بيضيق، أعصابي تعبت. وبصيت لسمر وأنا جوايا غضب الدنيا كلها. هي اتفزعت وفضلت تقول لي: ما حصلش، ما حصلش يا حليم، صدقني. كان في مراد، بس قصة وانتهت من سنتين والله. قلت لها: انت مش قلتي لي ما كانش في راجل قبلي وان انا اول حد ارتبطي بيه؟ لقيتها بتقول لي: ما هو ما ينفعش، ما ينفعش اقولك ان انا كنت بحب حد قبلك، هتفضل شايلها طول العمر. صدقني انا اضطريت انكر عشانك، كان مجرد حب بس. فجأة لقيت حاجة وقعت جنبي، بصيت لقيتها سكينة معرفش جت منين. مسكتها وقربت ناحية سمر كأني أنا اتحولت شيطان. كانت عمالة تترجاني إن أنا أرحمها، بس إيدي اتحركت ناحية رقبتها. مسكتها بكف إيدي وهي عمالة تصرخ، ما كنتش قادر أسمع صوتها، فرحت ماسك لسانها بإيدي وقطعته علشان ما أسمعش صوتها تاني وهي بتصرخ من الألم. بس خدت بالي إن في أوضة من الشقة نورت، فمسكتها من شعرها وبقيت أجرها على الأرض ناحية الأوضة دي. ولقيت في الأوضة دي سكاكين وسواطير وكرباج وحبال، حاجات معمولة أكنها للتعذيب. وكان جنبهم جراكن بنزين ومية نار، أدوات كتيرة قوي عشان تشفي غليلي وناري. ربطتها من إيديها وعلقتها وشديت الحبل علشان تترفع من على الأرض، وبقيت أقطع في هدومها. كانت بتعافر كتير لكن ما قدرتش تهرب مني، وأصوات الأنين والصراخ طالع منها كان بيمتعني وبيريحني. ولعت النار في شعرها وخلعت ضوافر ايديها ورجليها، وبقى عندي رغبة كبيرة ان انا اسلخ جلدها زي الذبيحة. اكتر من ساعتين بقطع في جلدها وهي كانت فاقدة الوعي او ماتت. انا كنت بكامل وعي لكن مستمتع باللي انا بعمله، وبتمنى انها تفوق علشان اعذبها اكتر. كنت بحاول افوقها وبتمنى تكون لسه عايشة. كان بينزل منها دم كتير، دم ملا الارض. وقررت ان انا اخفي كل معالم الجريمة اللي حصلت دي، وولعت في الأوضة كلها وخرجت بسرعة. ولا لقيت قدامي بقى شاشة عرض ولا أي حاجة، كل حاجة اختفت. جريت أخرج من الباب، ولما فتحت باب الشقة لقيت اليافطة اللي على الباب مكتوب عليها شقة رقم 12، مش 59 زي ما شفت قبل ما ندخل. والأسانسير اشتغل والسلم بقى منور بالكامل، لكن جريت على السلالم لحد الشارع. وفي الوقت ده جات لي هستيريا، بقيت عمال ابكي واصرخ وانا بجري، وكأن انا مش مستوعب اللي حصل. اكيد انا في كابوس، اكيد انا ما قتلتش سمر، واكيد هي ما خلتنيش. مسكت تليفوني علشان اتصل بفهيم صاحبي واقول له المصيبه اللي انا فيها. رد عليا وهو بيكلمني بزعل وبيقول لي: أخيرا افتكرت إن ليك صاحب اسمه فهيم؟ لا والله فيك الخير. يا فهيم مش وقت الكلام ده، انا في مصيبه. مصيبة إيه؟ خير مالك يا حليم؟ وبتلعب كده ليه؟ انا شكلي قتلت سمر. أنت بتقول إيه يا مجنون أنت؟ قتلتها إزاي؟ بسبب عرض السينما اللي انت جبتهولي ده
اللي جبت لي الدعوه بتاعته. اكتشفت في العرض ده ان سمر كانت بتخوني كل الفتره دي. عرض عرض ايه ودعوة ايه يا حليم؟ انت مش واعي ولا شارب حاجة؟ العرض الدعوه يا فهيم بتاعت الساعه 12 دي او 11:59 بتاعت السينما. انا ما حصلش ان انا اديتك عرض السينما، ولا اعرف اللي انت بتقوله زي بني ادم انت. فجاه صوتي بدا يعلى، بقيت اكلمه بزعيق وغضب. قلت له يا فهيم بقول لك انا في مصيبه، افهم، مش وقت حركاتك دي. مصيبة ايه الله يخرب بيتك؟ انت فيك ايه؟ ده انا كنت زعلان منك علشان واخد اجازة من الشغل بقالي شهر وانت ما سألتش عليا فيهم. اجازه؟ اجازه ايه يا فهيم؟ اه يا حليم، انا ما شفتكش من حوالي شهر. انا اجازة وكل الموظفين اصحابنا سألوا عليا ما عدا انت. ازاي يعني؟ يا ابني انا كنت بشوفك كتير، انا مش ناقص يا فهيم ارجوك، انا كنت بشوفك وانت اللي اديتني الدعاوي دي. والله العظيم ما كنت بشوفك يا ابني. انا قفلت المكالمه في وش فهيم وانا في قمه الذهول. هو بيتهرب مني ليه؟ ده انا كنت بحكي له وهو اللي اداني الدعوه بايده. انا كنت في قمه الغضب، كنت عامل زي الطفل الصغير اللي مش عارف يروح فين ولا يروح لمين ولا يستخبى فين. كنت بلف في الشوارع وانا عمال ابكي بحرقه، مش مصدق ان ممكن اكون قتلت سمر. لحد ما وانا ماشي لقيت على الرصيف التاني اسم شرطه. كنت متردد ان انا ادخل، عايز اقول لهم الحقوني واحكي لهم اللي حصل، وخايف لان انا مش عارف ايه اللي ممكن يحصل لي. لحد ما لقيت امين شرطه بيمسكني من حزام البنطلون وقفش فيا وبيقول لي ايه المنظر اللي عليك ده ياه، وايه الدم ده؟ ما قدرتش ارد عليه وسحبني لحد جوه القسم، وانا ما كنتش بقاوم ومستسلم معاه. وداني لظابط النبطش اللي موجود، كان اسمه سيد مرجان. الامين قال له انه لقاني بالمنظر ده قريب من القسم وهدومي كلها عليها دم. والظابط سالني وقال لي هو الدم ده من ايه؟ بص في البطاقه بتاعته وكمل كلامه يا استاذ حليم الدم ده من ايه؟ قلت له انا قتلت مراتي. بص لي وقال لي نعم قتلت مراتي وحرقتها بعد ما عذبتها كمان. طب اقعد يا حليم واحكي لي، قتلت مراتك فعلا؟ وقتلتها ليه وازاي؟ احكي لي بالتفاصيل. انا فضلت احكي له على كل اللي حصل من اول فهيم والدعوات والاحداث كلها لحد ما وصلت لغايه عنده، وخرجت معاهم مع قوه شرطه للعماره اللي فيها الشقه بتاعتنا علشان امثل الجريمه قدامهم. كان الاسانسير شغال زي ما هو، وطلعنا للشقه اللي هي رقم 12 وخبطت على الباب الاول. لقيت راجل كبير في السن بيفتح لنا. انا وقتها اتصدمت، وهما كمان استغربوا انها ساكنه مش زي ما قلت لهم فاضيه. ومع ذلك دخلوا يفتشوا المكان وما لقوش اثار لحريق ولا دم ولا جثه ولا اي حاجه. واعتذروا لصاحب الشقه على الازعاج، وحطيت ايدي على دماغي لانها صدعت وما بقتش قادر افهم ولا استوعب اللي بيحصل ده معناه ايه. انا عذبتها وقتلتها بايدي هنا في الشقه دي وانا في كامل وعي ان انا قتلتها، انا متاكد. لكن محدش فيهم كان بيرد على كلامي ورجعوني معاهم على القسم وبعتوا لاهل مراتي يستدعوهم. وبعد ساعه كانوا وصلوا، ولما الظابط سالهم عن بنتهم فين قالوا لهم انها معايا، ما يعرفوش عنها اي حاجه. وسالهم اخر مره شافوها كانت امتى، وقالوا له من اسبوع او اكتر شويه. ولقيت ابوها جه مسك فيا وعمال يقول لي فين بنتي انطق. وبدات الظباط تهدي فيه وخرجوه بره، وانا ما كنتش بتكلم، ما كانش عندي اي اجابات حتى لنفسي. هو ايه اللي بيحصل؟ وجثة سمر راحت فين؟ واتحجزت في مستشفى الامراض النفسيه في قسم الحالات الخطره لاني غالبا قاتل، وطول ما الجثه بتاع سمر مختفيه فانا متهم بالقتل، وخصوصا ان انا معترف كمان بكده. دخلني الممرض مع 2 حرس من الشرطه للاوضه وقفلوا عليا الباب. اوضه ما فيهاش غير سريرين بس السرير اللي جنبي فاضي، وانا ما زلت مستسلم لاي حاجه تحصل حتى لو هتعدم، ما بقتش فارقه. كل اللي فارق معايا ازاي سمر كانت حب ليها واستغفلتني كل ده، وازاي بعد ما قتلتها جثتها اختفت. انا متاكد ان انا بكامل قواي العقليه، بس محدش هيصدقني طالما الحكايه وراها عالم غامض محدش يعرف عنه اي حاجه.
الوقت في المكان ده كان ممل، وأصوات ناس عمالة تضحك وناس بتصرخ جاية من بره الأوضة. الأصوات دي كانت بتسيبني بحالات فزع. المجانين هنا واخدين حريتهم على الآخر، قادرين يصرخوا زي ما هم عايزين ويضحكوا وقت ما يحبوا، محدش قادر يمنعهم. حسيت بإرهاق شديد جدا، وخصوصا إن أنا بقالي 3 أيام مش بنام من ساعة ما استلمنا الدعوات للعرض أنا وسمر. ففردت جسمي على السرير، وجسمي ما صدق إنه يرتاح، وبدأت أنام. بس فوقت بعد كده على صوت دقات ساعة، دقات صوتها عالي، بس ما كانش فيه ساعة حيطة في الأوضة اللي أنا فيها. كنت بلف حوالين نفسي علشان أعرف الصوت ده جاي منين. فجأة الباب اتفتح عليا، وأصوات ناس كتير أوي جاية من بره، بس بلهجة مش مفهومة. بيتكلموا بصوت واطي، بيوشوشوا بعض، وكلهم بيتكلموا في نفس الوقت مع بعض. شديت البطانية عليا كمحاولة بائسة إن أنا أستخبى منهم، لكن صوت الناس اختفى، وسمعت صوت فحيح عامل زي فحيح الأفاعي. وشي كان متوجه لاتجاه الباب، وعمال أدور بعيني على مصدر الصوت، لحد ما فعلا لقيت أفعى سودا كانت على عتبة الباب بتاع الأوضة. كانت في وضع استعداد للهجوم، ولقيتها بتتكلم. والله بتتكلم. بدأت تقول لي: أنا روح سمر، سمر اللي أنت قتلتها وجاي أنتقم. فضلت أصرخ علشان حد ينجدني منها، وبقيت أترجاها ما تموتنيش، وإن أنا ما كانش قصدي أعمل فيها كل ده ولا حتى أقتلها. ولقيتها اختفت من قدامي فجأة، والباب اترزع واتقفل عليا. لكن سمعت صوتها تاني جاي من ورايا. بصيت بسرعة ناحيتها، لقيتها على المخدة ومستعدة إنها تقتلني. قمت مفزوع وبصرخ وجريت ناحية الباب، ونور الأوضة كان عمال يطفي ويولع بشكل جنوني. وظهرت أفاعي كتيرة، كلهم لونهم أسود، اللي كان على الحيطة ولا على السقف ولا على الأرض، وكلهم باصين ناحيتي وبيتحركوا باتجاهي. فضلت أخبط على الباب إن حد يفتح لي، محدش كان سامعني. أفعى منهم قربت من ناحية رجلي وكانت بتهاجمني، وما حسيتش بنفسي غير وانا بدوس على راسها قتلتها. ولما قتلتها النور ما بقاش يطفي، والافاعي كلها اختفت. ولقيت الباب بيتفتح، وبقى قدامي 2 عساكر وممرض من المستشفى. ساعتها وقعت واغمى عليا، ولما فقت لقيت دكتور ايوب قاعد جنبي على السرير، والممرضين والعساكر حواليا. لقيته طبطب على ايدي وقال لي: ايه اللي حصل؟ حكيت له كل اللي شفته، والافاعي اللي كانت عايزه تموتني وانا افعل اللي انا موتها. لقيته زي ما يكون مصدقني، وقال لي: فعلا في هنا افعى ميته ولونها اسود زي ما انت ما وصفت كده. قلت له: يعني ده ما كانش وهم يا دكتور؟ لا مش وهم، وانا لازم افهم الافعى الغريبه دي جت منين. المكان هنا لا يمكن يكون فيه افاعي، ولا حتى في المنطقه كلها. الموضوع كبير يا دكتور، ومحدش يقدر يصدقني، والله صدقني الموضوع كبير قوي. ليه ساعتها الدكتور قال لهم: شيلوا الافعى من هنا، ارموها بره المستشفى، وسيبوني مع حليم لوحدنا. خدوا الافعى من الاوضه، كلهم خرجوا بره. دكتور ايوب بص لي وقال لي: احكي لي كل حاجه يا حليم، احكي لي بالتفاصيل كل اللي حصل معاك لحد ما وصلت لهنا. وبدات احكي له القصه من اولها، من اول الدعوات لحد ما جيت المستشفى. الدكتور سكت شويه وبعدين قال لي: انت عارف الاوضه ديت رقم كام؟ لا معرفش يا دكتور. اوضتك دي رقمها 59، وكان قبلك هنا حد بيحكي حكايه شبه حكايتك، وفي الاخر مات منتحر. يعني ايه؟ ايه معناه كل ده؟ قبل ما اسمع منك كنت معتبر المنتحر ده شخص مجنون، ودي نهاية طبيعية، بس دلوقتي انا اتأكدت انه كان عاقل. يعني ايه يا دكتور؟ يعني ده كله حقيقي وانا قتلت سمر فعلا؟ مش عارف، بس في سر لازم افهمه. ولا الرقم 59، وليه الساعة 11:59 بيحصل فيها كل ده؟ يعني حضرتك يا دكتور مصدقني وعارف ان انا مش مجنون؟ لا يا حليم، انت مش مجنون وعاقل جدا، اطمن، انا مصدقك.
قلت لي عن فهيم صاحبك هو اللي جاب لك الدعوة وانكر بعدها، مش كده؟ ايوه يا دكتور، وقلت لي عنه كان اجازه شهر وما شافنيش. وممكن يكون كذاب، لكن مش هسبق الأحداث. الأول هنقلك مكان تاني غير الأوضة دي، ندخلك عنبر واستراس، حالتهم مش خطيرة ولا مؤذية، متقلقش. يا دكتور مش حضرتك قلت انك مصدقني وان انا مش مجنون؟ أنا لازم أظهرك إنك مجنون علشان ما ترجعش السجن وهتفضل هنا لحد ما نشوف حل للغز ده. يعني حضرتك بجد هتساعدني؟ هساعدك، ثق فيا ومش هسيبك يا حليم. بحكم مهنتي المفروض ما صدقش بالكلام ده، لكن أنا دلوقتي بستخدم إحساسي وعقلي، مش مهنتي بس. وبعدها فعلا اتنقلت، ودوني العنبر فيه 8 سراير، يعني هيبقى معايا 7 مرضى غيري. بالنسبة لي ده كان ونس ومريح أكتر من إن أنا أبقى لوحدي، حتى لو اللي حواليا دول مجانين مش مهم. على الأقل إن في بشر زيي أرحم بكتير من الأرواح ولا الشياطين ولا الحاجات اللي كانت بتظهر لي دي. عدى ساعتين وأنا براقب تصرفات اللي حواليا في العنبر، لكن لقيتهم هاديين ومسالمين جدا. منهم اللي كان قاعد بيقرا في كتاب وشكله مثقف. عرفت إن اسمه رياض. بعدها بدأت أرتاح شوية نفسيا ونمت نوم عميق جدا أخيرا لحد اليوم التاني. وتاني يوم على العصرية الدكتور أيوب بعت لي ممرض علشان يستدعيني لمكتبه. قمت بلهفة علشان أعرف عايزني في إيه، وبصيت على رياض لقيته زي ما هو ماسك كتاب وبيقرا فيه كأنه ما نامش من امبارح. كنت بتحرك في العنبر ناحية باب الخروج وعيني جت على رياض، لقيته رافع عينه ناحيتي وهز راسه ببطء. ما فهمتش بيقصد ايه، بس اعتبرته انه يرمي السلام مثلا، فهزيت له انا كمان راسي كده كردة السلام. ورحت مكتب الدكتور ايوب، قعدت وطلب لي عصير. كنت متلهف انه يتكلم ويقول عايزني في ايه، بس بعد فترة من الصمت واضح ان الدكتور كان فيها مشغول بورق قدامه، لقيته بيقول لي: أنا مستغرب من حكاية الأفعى، لو هي من عالم الأرواح إزاي نشوفها كلنا ميتة قدامنا؟ ليه ما اختفتش زي باقي الأفاعي اللي شفتها، أو زي جثة سمر مثلا؟ شكل حضرتك كده بدأت تشك في قصتي وحكايتي. لا بالعكس، أنا بفكر معاك بس بصوت عالي، وما زلت مصدق كل اللي أنت قلته، لكن بحاول أشوف معاني واضحة من الأحداث علشان نقدر نفسرها. وفي كده سؤال عايز أسأله لك بس من غير أي حساسية. اتفضل طبعا يا دكتور. هل حصل وجربت قبل كده من باب التجربة يعني أي مواد مخدرة؟ أنا ما بشربش سجاير أصلا يا دكتور، وحضرتك شفت بعينك الأفعى وكمان رقم الأوضة اللي هو 59. وهو ممكن تكون وارد شفتها طبيعي وأنت داخل الأوضة، معقول يعني ما خدتش بالك من الرقم؟ يعني حضرتك تقصد إن أنا بنيت القصة على رقم الأوضة؟ طب ما هو ممكن حضرتك تسأل الضابط الحقائق معايا وتشوف تحقيقات النيابة إن أنا ذكرت الرقم ده قبل كده ولا لأ. بلاش الحساسية دي، أنا بس بتناقش معاك ومش بتهمك بأي حاجة، أنا عايز أفهم بس. طب يا دكتور، المريض اللي حضرتك قلت إنه مات منتحر قبلي وحكى قصة مشابهة للقصة بتاعتي في نفس الأوضة دي. عندك حق يا حليم، ده حصل معايا أنا فعلا. وكمان في حاجة، عندك في العنبر شخص اسمه رياض، يعتبر كالعالم في الفلك، وبيتقال إنه شاطر في عالم الأرواح، وكان متهم في قضايا دجل وشعوذة، وانتهى به الحال إنه بقى معاك في العنبر. أنا خدت بالي منه وباين عليه عاقل جدا ومثقف. العلم مش بيؤمن بحاجة اسمها علم الفلك والأرواح وما ورائيات، وأعتقد إن دي حاجات أكبر من إن يكون في عالم متخصص فيها، وعلشان كده رياض بقى هنا. بص يا حليم، أنا ما بقولش إن مفيش أرواح ولا عالم خفي، أنا بقول ما أظنش إن في عالم متخصص فيما يخصهم. ماشي يا دكتور، كل حاجة هتبان ولازم هيكون في تفسير أو حل. وأنا زي ما وعدتك يا حليم، أنا مش هسيبك، أنا واقف معاك. وخرجت من بعدها من عند الدكتور أيوب ورجعت للعنبر بتاعي، وعيني كانت مركزة مع الرياضي الصامت ده. كنت مستني يبصلي، لكن ما رفعش عينه من الكتاب اللي بيقراه ولا كأني معدي من قدامه. ورحت عند السرير بتاعي
قعدت وكنت لسه عيني مركزة ناحيته، وعندي فضول كبير قوي ان انا اروح لعنده احاول اكلمه. انا مقتنع ان هو عاقل، وعندي احساس انه اكتر حد هيفهم اللي بيحصل لي. عدت ساعات وانا قاعد على السرير ومركز ناحيته، وهو زي ما هو عمال يقرا. ونادر جدا لما بياكل او بيشرب او بيعمل اي حاجة تانية جنبه. معقول الراجل ده مش واخد باله ان انا مركز معاه؟ ولا مرة بص ناحيتي وكأني مش موجود في العنبر، او كأنه في العنبر لوحده. فقمت رحت ناحيته وبقيت واقف فوقه بالظبط، وقلت له انا عندي مشكلة كبيرة تخص عالم الارواح. ينفع تسمعني؟ رياض كان سامعني بس ما ردش عليا، رفع عينه ناحيتي ورجع تاني يبص ناحية الكتاب اللي بين ايديه. وقلت له انا فعلا محتاجك تساعدني، انا كل حياتي بتضيع مني وقتلت مراتي. قفل الكتاب اللي في ايديه وبص لي وقال لي وقتلتها ليه؟ ما قدرتش اتمالك اعصابي، فقدت السيطرة على نفسي. وايه دخل دوت بعالم الارواح؟ بص، هو الموضوع محتاج شرح طويل لو تحب تسمعني، واوعدك انك هتسمع قصة غريبة ومريبة تخص عالم ارواح وشياطين. امم احكي سمعك. وحكيت له اللي حصل زي ما حكيت للظابط والدكتور، حكيت كل حاجة بأدق التفاصيل اللي يمكن ما قلتهاش لحد قبله. كنت مركز في ان انا منساش اي حاجة واقول كل حاجة زي ما هي. ولاحظت عليه علامات وتعبيرات غريبة، وكان بيكتب ورايا اللي انا بقوله. ما بقتش فاهم اذا كان هو مستغرب ولا مش مصدق ولا عارف وفاهم اللي انا بحكيه. لحد ما وصلت للافاعي اللي قتلتها برجلي، واللي شافها الدكتور والممرضين والعساكر كمان. لقيته شاور بايده كده بما معناه ان انا واقف كلام، فسكت واستنيته يعلق على اللي انا قلته. لقيته فتح درج الكومودينو اللي جنب السرير عنده، وطلع كتاب تاني كبير وتقريبا مكتوب باللغه العبريه او اللغات من اللغات القديمه، مش عارف يعني. فضل يقرا من الكتاب وسايبني لحد ما سالني وقال لي انت اتجوزت يوم 9/5/2011؟ اه مظبوط. وانت تاريخ ميلادك ايه؟ تاريخ ميلادي 5/9/84. وعيد ميلاد مراتك؟ ايه ده؟ انا ازاي كنت ناسي؟ كنت ناسي ايه؟ الشيطانة اللي كانت بتكلمنا من خلال شاشة العرض قالت لي ان سمر اختارت يوم 9/5/2011 يكون يوم جوازنا علشان بيوافق يوم عيد ميلاد حبيبها القديم. والست اللي هي اختارت اليوم ده علشان موافق ليوم عيد ميلادها هي، اللي هو 9/5/87. سمر عايشة، مراتك لسه حية وانت ما قتلتهاش. انت بتقول ايه؟ معقول ده؟ انا كنت بعذبها وقتلتها بايدي وحرقت الاوضه اللي هي فيها كمان. اللي هقوله لك ده ما ينفعش يتقال لحد تاني غير سمر لما تلاقيها قريب. اوعدك ان انا مش هقول لحد، بس فهمني ارجوك، يعني ايه سمر عايشه وازاي اصلا؟ الشيطان رقم 59 من العشيرة 11 هو اللي مسؤول على كل اللي بيحصل معاك ومع ناس كتير قبلك. تاريخ ميلادك بيرمز لرقم 59 معكوس مع نفس تاريخ ميلاد سمر اللي بيرمز ل59 صريح. وتعرفتم على بعض يوم 59 اللي هو 9/5، واتجوزتم يوم 59 اللي هو برضه 9/5. كلها كانت تأكيدات لاستدعاء الشيطان 59، وبيتوافق اليوم مع سنة 11 اللي هو رقم عشيرته. فانتوا حققتوا الاستدعاء الكامل. في شيطان اسمه 59 واحنا استدعيناه؟ يعني هو كان السبب في كل ده من غير ما نقصد؟ الارقام جواها قوة روحية مش كتير هيعرفها. في ارقام خير وارقام شر وارقام نحس، وفي ارقام للحظ، دي ارقام شياطين. وارقام الملايكة من 1 ل9. كل رقم بيرمز لحاجة، وبتكون الكارثة في تركيبة الارقام مع بعضها وتأكيدها وتكرارها. بس انا مش فاهم حاجة برضو، ازاي تكون سمر عايشة وانا اللي قتلتها بايدي؟ سمر ببساطة شافت نفس اللي انت شفته، بس هي اللي كانت بتعذبك وبتقتلك. الساعة 11:59 انفصلتوا عن الواقع الحقيقي ودخلتم في عالم موازي اسمه البعد 59 بيتحكم فيه الشيطان صاحب نفس الرقم. يعني انتوا كنتوا العرض نفسه، والشاشة مجرد أداة مساعدة
يعني سمر بالنسبة لها أنا اللي مقتول على إيديها؟ قصة وهمية عاشتها تشبه اللي انت شفته عنها. سمر ما خانتكش، وهي كمان شافت حاجة مشينة عنك عملتها في حقها، حاجة متغتفرش تستحق القتل. يعني كنتوا سوا بس كل واحد فيكم عايش في قصة منفصلة. الكلام ده معقول؟ حقيقي اللي بتقوله ده؟ يعني سمر عايشة وكمان ممكن تكون هربانة؟ أو بيحصل لها نفس اللي بيحصل لي دلوقتي؟ الشيطان 59 ساب لك رسالة إنها عايشة، وكان عارف إنك مش هتفهمها. رسالة إيه؟ وسابها لي فين؟ الأفعى السوداء. لا مش فاهم، ووضح لي بسرعة أكتر. مالها الأفعى السوداء؟ 59 كان عايز يقولك اللي بيموت بيظهر له جثة. لما قتلت الأفعى اتشافت من الكل، لكن علشان سمر عايشة محدش لاقي جثتها. تفسير منطقي جدا. ده لو فعلا سمر عايشة انت هتكون أعظم عالم شفته في حياتي، وعمري ما هنسى لك الفضل ده. هتطلع عايشة، أنا واثق، صدقني أنا واثق من كل كلمة قلتها لك. طب هو كده فهيم صاحبي كان بيساعد الشيطان؟ الشيطان استغل فرصة لغياب فهيم في أجازة، وإنه شخص ثقة ليك، ودخلك من ناحيته واتجسد في شكله وهيئته علشان تحضر العرض ده برضا وقناعة منك ومنها. طب وصاحب السمر اللي بعتت لها الدعوة؟ السمر نفسها ما شافتهاش، يعني برضه كانت مجرد أداة بتأهل لليوم ده. وليه سمر كانت أدمنت كل القصص والأشكال الرعب ديت؟ ده بجد كان بشكل مش طبيعي. تحضيرات من 59، هو كان بيجهزها ويجهزك للنتيجة دي، إن إدمانها الشديد اللي بيبقى مبالغ فيه ده هيجركم ليوم العرض. إيه كل ده؟ أنت فاكر إن الشيطان بيخبطك مرة واحدة؟ لا، ده بيفضل يأهل فيك لخطته واحدة واحدة، ويوصلك إنك تنفذها بإيدك، ويخدرك علشان ما تتراجعش. معقول؟ طب و59 ده أتخلص منه إزاي؟ 59 عنيد ومحارب وصياد بارع، واغلب حالات الانتحار في العالم كانت بسببه. بيوصلك انك تكفر بالدنيا وبخالقها بنفس راضية للخلاص من عذاب الارض علشان تتنقل لجحيمه هو بسهولة. الانتحار بالنسبة له اسرع وسيلة لحصاد اكبر عدد من البشر، لكن انت مش محتاج تخلص منه. ازاي؟ ويفضل ملازمني طول العمر لحد ما انتحر؟ هو مش غبي، وذكائه غير عادي، ومجرد ما بيعرف انك فهمت اللي حصل بينسحب علشان خطته ما تتحرقش، وانه يخسر معركة مع شخص واحد افضل ما يخسر حرب كاملة مع ملايين. طب وهيعرف منين ان انا عرفت؟ اكيد هو عارف دلوقتي، وممكن يكون شايفنا حالا، ومش بعيد يبقى عايز يتخلص مني انا. لما تلاقي السمر غير عنوان سكنك وطلقها في اي يوم ما فيهوش ولا 9 ولا 5 ولا حتى 11، واتجوزها بعدها ب7 شهور. عندك فرصة ذهبية دلوقتي. فرصة ايه دي؟ احنا في شهر 12، لو طلقتها دلوقتي هتتجوزها تاني بعد 7 شهور في شهر 7، وتكرار الرقم 7 ل3 مرات جواك قوة مضادة للشيطان 59. بس الاقي سمر ازاي وانا اعمل كل اللي انت بتقوله ده بالحرف؟ لا دي مش هعرف افيدك، لكن ان شاء الله هتظهر قريب وهتكون بخير. ويلا بقى قوم من وشي، ورايا حاجات اهم من لغيك، قوم. لقيته مرة واحدة عمال يزعق لي ووشه قلب عليا، فقمت من جنبه بسرعة ورحت ناحية السرير بتاعي وانا مستغرب الراجل ده ماله. ما كان عاقل، مصيبة ولا يكون كل الكلام اللي قاله جنان، ولا اللي فاكره عاقل ورزين وعالم فعلا. فضلت اراقب التصرفات بتاعته وحركاته، ولقيته بيتصرف بنفس اسلوبه الطبيعي، الهدوء والصمت والقراية في الكتاب، مش بيبص ناحية اي حد، مع نفسه. نمت اليوم ده وانا محتار، يا ترى كلامه صح ولا غلط؟ وبقيت اتمنى تكون سمر عايشة فعلا، ويطلع كل ده مجرد عالم شيطاني دخلنا فيه ومخادع للحقيقة. صحيت تاني يوم على صوت هرجلة وناس صوتها عالي ورجالة اسعاف وشرطة في المستشفى. قمت جريت ناحية الباب الحديد بتاع العنبر وسألت ممرض على اللي بيحصل بره. رد وقال لي ان الاستاذ رياض مات.
بصيت بسرعه ناحيه سرير رياض ما لقيتهوش فعلا، وسالت الممرض تاني هو مات ازاي وامتى، ده كان لسه هنا. الممرض اتجاهلني وسابني ومشي. الدنيا بقت عماله تلف بيا واعصابي كانت بتسيب، مش قادر اقف على رجلي. اتحركت ناحيه سريري بالعافيه وانا بنهج، عمال اقول لنفسي ازاي ده حصل، يعني ايه مات؟ معقول انتحر؟ اكيد ده بسبب كلامه معايا امبارح، بس ليه ينتحر؟ ولو اتقتل مين هيكون قتله؟ 5 ساعات مروا عليا وانا في قمه التوتر، وجالي الممرض يقول لي ان الدكتور ايوب عايزني، وما صدقت ان انا هلاقي حد اتكلم معاه الصراحه يعني، واقدر اساله على اللي بيحصل. قمت واتحركت بخطوات سريعه ورا الممرض لحد ما وصلت لمكتب الدكتور ايوب، ودخلت بانتفاع وانا بساله رياض مات ازاي يا دكتور؟ انتحر يا حليم. يعني إيه انتحر؟ اكيد حد قتله، ده كان لسه بيتكلم معايا طبيعي امبارح، ما كانش فيه اي حاجه تدل انه هينتحر. قطع شرايين ايده بموس، معرفش ازاي الموس ده وصل له، برغم ان احنا مانعين اي ادوات حاده واولها امواس الحلاقه. مش مصدق، مش مصدق انه ينتحر. لا، في حاجه غلط، اكيد في حاجه غلط، لكن ده مش موضوع اللي طالبك علشانه. انا طالبك علشان اقول لك مبروك. مبروك؟ على ايه؟ سمر مراتك عايشه. انت بتتكلم جد يا دكتور؟ والله سمر عايشه؟ معقول سمر عايشه؟ لقوها في حاله صعبه قوي، كانت نايمه تحت كوبري، وكانت خايفه زي ما تكون هربانه ومش في وعيها الكامل، وفي جمعيه خاصه بالمشردين خدتها وبلغت الشرطه عنها لزوم للاجراءات القانونيه يعني، والشرطه اتعرفت عليها انها سمر اللي المفروض قتيله، وسلموها لاهلها. سمر عايشه وانا مش قاتل؟ انا مش عارف اقول ايه، انا قلبي هيقف من الفرحه. ما تقولش حاجه، ربنا بيحبك ونجاك ونجاها. انا حضرت لك تقرير خروج وانك بكامل قواك العقليه والنفسيه، وهترجع مع الشرطه وتخرج من النيابه لعدم وجود جريمه تعاقب عليها. والله انا عايز ابوسك يا دكتور، عايز احضنك. مبروك، مبروك يا حليم. وخرجت من المستشفى للنيابه، وهناك اخلوا سبيلي لعدم وجود تهمه وعدم وقوع اي جريمه مني، وجريت على بيت اهل سمر. كنت ماشي في الشارع عايز احضن كل الناس وبضحك زي المجنون، وفرحه مش سيعاني. سمر عايشه، سمر عايشه والكابوس انتهى. لحد ما وصلت لبيت اهلها وبقيت احضن وابوس فيهم، ودخلت على اوضه سمر جري. لما شفتها قاعده على السرير دموعي نزلت من الفرح، وهي كمان بقت تعيط. قامت وقفت قدامي وفضلنا واقفين قدام بعض دموعنا نازله من غير كلام، لحد ما دخلت جوه حضني وحضنتها بكل قوتي، وقالت لي انت لسه عايش يا حليم؟ انا مش مجرمه؟ شش. انسي، انسي خلاص، كل ده انتهى واحنا بخير. ايوه، بس ازاي انت عايش؟ دي حكايه طويله قوي، هقولك عليها بعدين. بس من النهارده لا في افلام رعب تاني ولا في رعب خالص، علشان انا خلاص اتهريت وحلو قوي لغايه كده. لا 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 خلاص، توبه والله. اه يا سمر بالله عليكي، كفايه رعب. بس في حاجه بالمناسبه السعيده دي لازم اعملها علشان نبدا حياتنا بشكل جديد. حاجه ايه؟ سمر، انت طالق. نعم؟ بتقول ايه؟ هبقى افهمك، بس نروح للمأذون نعمل اجراءات الطلاق واحكي لك كل حاجه. يلا بقى البسي. حليم، انت طبيعي؟ انت بتتكلم جد؟ ده انا جد الجد قوي كمان. يلا يا سمر هفهمك كل حاجه والله. خرجنا سوا، وفهمت سمر كل حاجه في الطريق، واقتنعت، واتطلقنا فعلا. وفضلنا 7 شهور بنحب في بعض زي المخطوبين، وغيرت مكان سكني ورجعنا اتجوزنا تاني يوم 7/7. ومن وقتها وهي مش بتشوف اي افلام او اي حاجه رعب، وبقيت دايما افتش وراها لحسن ترجع في الاتفاق ده من ورايا. وعدت سنه، وجي فهيم في يوم وقال لي عيد جواز مين اللي قرب؟ مين؟ مين؟ انت وسمر، عيد جوازكم بعد يومين، انت نسيت؟ صح، انا فعلا عايز اعمل لها مفاجاه تسعدها وتفرحها. عندي الطلعه دي يا معلم، معايا ليكم دعوتين لمسرح. مسرح؟
مسرح ايه يا فهيم؟ هو ايه مسرح ايه؟ ما تعرفش المسرح؟ بص، المسرح ده غريب شوية وفي تعليمات لازم تنفذها قبل. لا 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 لا، انت اكيد في اجازة دلوقتي صح؟ فهيم انت مش حقيقي؟ اجازة ايه يا ابني؟ افهم. وكده تكون خلصت الحلقة بتاعتنا، الجزء الأول من لغز الرقم 59. استنوني في الجزء التاني بإذن الله. ما تنسوش دعمكم بالاشتراك في القناة واللايكات، واكتبوا لي كومنتات قولوا لي رأيكم في القصة. كان معاكم محمد عماد من قناة حودة العمدة. سلام.